يمكنش نبيع الوهم الوداد وجمهور فريق الوداد، راه ما يمكنش. راه الا بعتوا لهم غنبيعوا الراس انا الاول. هذه النقطة مهمه، خصهم يعرفوا انا راه ولد الوداد، وانا ماشي داخل باش انا حطيت un projet، حطيت انا même les masses salariales، حطيت كل شيء، يعني واضح. وهذا le projet اخويا نبيل، غير باش قبل ما نرجع نجاوبك على السؤال ديالك، هذا le projet راه هو le contrat ديالي مع الجمهور، وهو اللي خص يكون le contrat ديال اي رئيس غيجي للوداد. راه دابا حنا اليوم ملي كيكون واحد المكتب، sur quelle base كنحاسبوه؟ مثلا انا كودادي ولا كمنخرط؟ حيت هو ما وعدك بوالو اصلا، وراه خاصك projet. راه هذا هو الاشكال contrat. راه هذا هو الاشكال، راه خاص تكون واحد ال contrat بين المسير وبين الجمهور، باش حتى المسير عارف راسو فين غادي، ها شنو وعدنا. و c'est pas grave الا كانوا شي حوايج ما داروش، تجي غير شرح لينا علاش، شنو هما les contraintes اللي كانوا، فهمتي؟ اما غير نسيروا الوداد وغاديين بحال شي واحد غير سايق وما عارفش راسو فين غادي، راه ما يمكنش. ملي كتركب في une voiture عندك une destination، عارف مين غدوز، عارف شنو. Donc c'est la même chose، اي مسير خصو يدخل، ما كندويش على الوداد، كندوي en général. وانا نتمنى ان ينوضوا بزاف الناس يحطوا لنا مشاريع. انا ما كرهتش يكونوا خمسة ستة الناس وتكون واحد la confrontation ديال les projets، et ونتمنى نكون انا اسوء واحد فيهم. ما عنديش اشكال، لحقاش انا ما عندي حتى ارتباط لا بالمناصب وما يعني انا كنسمعوا الهضره، هذا السيد دافع شي واحد، هذا السيد، انا ما دافعني حتى واحد، دافعني ال wydadisme ديالي، باش نكونوا واضحين. Donc ما كرهناش اليوم يكونوا des projets، confrontation de projets، وتكون ديمقراطيه. حنا في بلاد ديمقراطيه، donc le meilleur gagne. ما عنديش انا اشكال الا كان projet احسن مني، راه خصني نساندو. الا ما كنتش كنساندو، راه الساعة كنولي ندافع، ما كندافعش على الحق، d'accord؟ الا قريتي مزيان هذا le projet، شرحت فيه واحد القضية مهمه، قلت بان هذا ال projet انا اللي جبت الوداد خصو واحد le terrain propice، خصو ارضية مزيانه. راني كنقولها في le projet، كنقول الا دخلت العام الاول ولقيت بان هاد les conditions باش تحقق ال projet ما كاينينش، العام الاول غيكون عنده deux objectifs. شنو هما؟ النجاح الرياضي. العام الاول هذوك les ressources اللي عندنا غنحاولوا نحطوهم à la disposition ديال النجاح الرياضي، لان الوداد peu importe la situation ديالها، exactement، peu importe la situation ديالها، خصها تلعب les titres. شي الوداد ال juniors هزهم وعطاهم التوني يدخلوا، خصهم يلعبوا les titres. الوداد l'ADN ديالها كتلعب les titres. وكنت في ال projet ديالك بديتي قلتي كاين الهدف الاول هو الهيكله الرياضيه، من بعد من الهيكله الاداريه. نقاط. بعد نقاط. هذا ماشي ordre de priorité، voilà، ماشي الترتيب. هذا ماشي ترتيب. لا، ماشي الترتيب، هذوك غير النقاط، كاين 11 نقطه. Donc انا كنقول العام الاول الى les conditions ما كاينينش، غادي يكونوا عندنا deux objectifs. شنو هما؟ L'objectif الاول هو اننا نخليو الوداد في ال niveau ديالها sportif وتلعب على les titres، و l'objectif الثاني نوقفوا هاد l'hémorragie اللي دويت على هاد الارقام اللي عطيت ديال les litiges، ديال المشاكل اللي نوقفوهم، باش العام الثاني نبداو صفحة جديده، تكون الوداد حافظت على ديك على le statut ديالها ديال une équipe اللي كتلعب les titres، au même temps حبسنا هاد les litiges، هاد المشاكل حليناهم كاملين، ونخدموا على le projet اللي غيخلي الوداد stable pendant très longtemps. دابا حنا متفقين الا مشيتي بد انا لا، هذه النظرة ديالي، راني كنقولها، راني كاتبها. Donc نمشيو في هاد الزنيقه اللي خرجتينا فيها. هاد الزنيقه هذه هي ديال قولوا سيدي، دابا انت ما لقيتيش الارضية الخصبة باش دير هاد، باش تطبق تزرع هذا ال projet ديالك، وهذا غالبا هادشي اللي غيكون، ياك؟ لا لا. ومن الاول ديك صراعات بحال هكا. لا، ماشي مشكل. شو ما عندناش. ولكن قلتي بانك انت غادي تحاول تحافظ على statut ولا Bien sûr. على الرونق ديال الوداد. Obligé، t'as pas le choix، الوداد خصها تلعب les titres، هذه نتفاهموا عليها. باش تلعب وداد les titres خاصك بزاف ديال الحوايج اخويا انس. واش هاد الحوايج كاينين؟ خاصك لعابه، شنو خاصك غتلقى؟ مدرب، خاصك بزاف. مثلا انت في هذا ال projet ديالك، اسمح لي، دويتي لي على مدرب. دويت على les choix ديال، انا دويت على الفلسفة ديال le choix ديال l'entraîneur، دويت على شحال من حاجه، ما دويتش على مدرب ولا انا المدرب ماشي انا خصني نجيبو بعدا، باش نكونوا فاهمين. المدرب خصو يجيبو اهل الاختصاص، وهذوك اهل الاختصاص خصني نحطهم، لان كون كانوا عندنا عندك أهل شي الاختصاص. اسماء معينة على الادارة التقنية والرياضيه اللي ممكن تخدم معك؟ عندي فكره. اه oui. ولكن باش نعطيك اسماء بالضبط je peux pas، لان هاد الاسماء قبل ما يدخلوا الوداد خص راه شوف، راه الرئيس ما خصوش ياخذ des décisions seul. راه هذا هو الاشكال اللي كاين. واش انا كنفهم في كل شيء؟ واش انا كنفهم في الادارة التقنيه، في لا لا، الادارة حنا ما الرياضيه؟ كناش لك تقول لنا، حنا بغيناك تقول لنا غير الطينه. طينه c'est-à-dire؟ طينه المدرب اللي غتقدر تجي. واللعابه اللي غيكونوا في الوداد. شوف، ومثلا تعطينا ال budget اللي غادي تخصص في الصيف على الوداد، تبعها يمكن كاس كونفدراليه، تبعها كاس العالم للانديه، تبع بزاف ديال الاستحقاقات. هاد اللعابه اللي كاينين دابا ما كنظنش بانهم يقدروا يديروا l'affaire. يعني انت غادي تكون اول حاجة مطالب بها في الصيف هي تدخل في الميركاتو بقوه، واخا كاين شي وحدين دابا دخلوا. ناس خاصك تدخل صحيح اخويا من الاخر. وعندك des dossiers à gérer اللي صعاب، منهم تسويه وضعية اللاعبين اللي انت ما عارفش la situation ديالهم. حتى واحد ما عارف. حتى واحد ما عارف. تكون عارف واش تخلص، حتى واحد ما عارف. خاصك بزاف تجيب لعابه. حنا ما كنقولوش بحال هكا باش نعكزوك السي انس، وانا عارف تبارك الله وما عرفت فين باغي تمشي بالوداد، ولكن راه هذا c'est un fait محطوط قدامك اخويا انس. دابا عندنا deux choix. عندنا ال choix الاول بقاو جالسين مجموعين في هذه القضية، bien sûr. عندنا كاين ال choix الاول بقاو جالسين كنبكيو كنقولوا راه كاينين المشاكل. كاين ال choix الثاني اننا نوضوا نخدموا، d'accord. اي واحد ماشي غير انا، يعني اي واحد غيدخل الوداد راه مطالب يلقى حلول، ماشي يزيد يغرقها، مطالب يلقى حلول. donc انا اليوم كتقول لي احنا عارفين كنا كنسمعوا كاين litige كاين، ولكن واش عندك la situation exacte اليوم؟ حتى واحد ما عنده. المكتب هو الوحيد اللي عنده. ملي غتولي عندي accès l'information ديك الساعة نشوفوا un plan باش نحلوا هاد المشاكل rapidement، فهمتي. donc ما نقدرش نجاوبك على هذا السؤال دابا لان صعيب، انا ما عارف شحال من لعاب ما مخلصش، شحال لعاب عنده litige، شحال on sait pas. donc هاد المعلومات الوحيدة اللي عندهم هما المكتب ديال الفريق الوداد الرياضي. ولكن bien sûr اللي غادي يدخل الوداد مطالب انه يحلو، ماشي نبقاو نجلسوا ونقولوا لا راه عندنا المشاكل، لا خصنا نلقاو حلول ونخدموا عليهم. ال projet ديالك زوين وهادشي اللي كنا كنتمناوه حنا بشحال هادي، يجي شخص اللي عنده un projet، عنده واحد la vision، ولكن انت امام واحد الامر واقع ديال غتدخل خصك امكانيات. واش الامكانيات كاينين ولا ما كاينينش؟ غير باش نفهموا واش يعني فلوس فلوس من الاخر، عندك فلوس باش نقول لك اللي كاين اخويا انس. دابا الوداد محتاجه الفلوس، فهمتيني، عندها مشاكل. ولكن كاين شي وحدين تيقول لك بان الوداد ما عندهاش مشاكل الفلوس. دابا رايك، انا نعطيك الراي ديالي. انا بالنسبة لي الوداد ما محتاجاش اللي يعطيها الفلوس، محتاجه اللي يجيريها مزيان، اللي يجيريها مزيان. هذا الراي ديالي انا. الوداد لان اصلا حتى لان دخلات فلوس كبيرة، واسمح لي انس قاطعتك، دخلات فلوس كبيرة وما تجاهش ومشى، وكاينين ارقام اللي كبيرة اللي تخسرات عشوائيا هكاك في des dossiers اللي ما عرفناش نجيريو. la grande hémorragie اللي كاينه في الوداد هاد les litiges هادو، فهمتي، هاد les litiges c'est une grande hémorragie. ملي كتشوف الارقام راه ارقام كتخلع، باش نكون صريح معاك، اي رئيس غيشوفهم راه ما يمكنش كل عام نلقاو راسنا عندنا un minimum. شي دابا la moyenne اللي عطيتك في هاد 4 سنين الاخرى هذه بالارقام، les charges exceptionnelles ديال الوداد اللي اغلبيتهم litiges 8 المليار و200 مليون في 4 سنين عشوائية. 4 سنين الوداد خسرت 28 نزاع. هادو بعد الارقام اللي ما يسطيني تيجي لعاب اخويا انس الوداد ما تيلعب حتى دقيقة تيمشي ل litige تياخذ 800 مليون. انا ما بغيتكش تطيح في هذا المشكل بحال هكا، واش فهمتيني؟ راه هو ما عنده ضمانات على ان ذاك اللاعب يقدر يمشي على سعيد معاك اخويا حمزة، ولكن بعقد. نشرح غير واحد النقطة. ملي كتكون عندك هيكله مزيانه وكيكونوا اهل الاختصاص، عندك ادارة تقنية، عندك ادارة، هادشي اللي خاص الوداد mise le choix. ملي كتبغي تختار واحد le joueur كتهز le pourcentage ديال النجاح ديالو، لان دوك الناس bien sûr on se base sur مجموعة ديال ال paramètres. انت سولتيني قبيلة على الوداد، على المدرب وعلى اللاعب. انا بالنسبة ليا ماشي اي واحد يقدر يدخل الوداد، ماشي اي لاعب يقدر يلعب في الوداد. الوداد عندها التقاليد ديالها، كاين الضغط، كاين ثقافة الالقاب، كاين بزاف د الحوايج. le joueur اللي غادي يجي للوداد باش نهزوا les chances انه ينجح، لان باش نتفاهموا على واحد النقطة، راه يقدر يكون un bon joueur ailleurs ويكون un mauvais joueur في الوداد، و même l'entraîneur يقدر يكون un bon entraîneur، ولكن entraîneur اللي كيخدم هادشي تحدوا الادارة التقنية والمدير التقني. ولكن هاد les choix اللي داروا اليوم اللي دخلونا litige parce que ما هيكلناش الوداد، parce que الناس اللي خداو القرارات هما ناس غير اكفاء، ماشي ناس مؤهلين في حوايج اخرى الله اعلم، ولكن en tout cas sur le côté sportif ماشي هما اللي ياخذوا. متفق معاك. دابا كندويو على الوداد ديال دابا، حيت حنا دابا بحال هما الناس هادو اللي تيدوي عليهم انس راه جابوا 3 coupes d'Afrique سوبر في جوج ديال المشاكل ديالهم اخويا انس. واخا انت دويتي على ratio ديال نجاحات الوداد على انها غير كافيه par rapport on peut l'améliorer. انا كندوي على un ratio podium ديال غير هو دويت على واحد la ratio اللي معمره كانت اللي هي ديال 21%. راه شحال هادي يمكن كانت 14 ولا 15 ولا واحد كاع. donc خصنا علاش ما يكونش عندنا، لانك انت انتقدتي افضل حقبة للوداد. شوف تسنى على مستوى النتائج، ما كندويش تسييريان ولا كان على مستوى النتائج المحققه. شوف هي ما نبخسوش الحق ديال كل واحد، فهمتيني. كنشكروا كاع الناس اللي خدموا في الوداد، اللي ساهموا في التاريخ ديال الوداد. انا اللي كنقول كان بامكان يكون احسن مكان، هادشي اللي كنقول. انا كنقول ان الوداد دابا حنا راه عندنا les titres، دينا انت قلتي دينا 3 titres، 3 coupes d'Afrique، دينا 2 Champions League، دينا la Super Coupe دينا، ولكن راه اليوم حنا غارقين financièrement. علاش ما ننجحوش رياضيا وننجحوا تسيريا بجوج؟ علاش ما نجمعوش نجمعوهم بجوج، نجيريو الوداد correctement، نخليو الوداد قوية. اليوم الوداد انا نعطيك بعض les données. الوداد اليوم ما كتشريش des joueurs. الوداد اليوم ما عندهاش la capacité تمشي عند un club وت négocier معاه parce que عجبنا les joueurs. هذه كديرها الاهلي، كيديروها سان داونز، كيمشيو كيكسروا العقد اللي عنده مع joueur. حنا خصنا نتسناو un joueur اللي اوراقي فيه décommandé باللغة libre، ياك؟ راه 90% ديال les joueurs اللي جبنا، ما نقولش كلشي ولكن راه une grande partie. علاش الوداد اليوم ما تكونش عندنا la capacité financière اننا ندخلوا ونجيبوا les meilleurs joueurs، les joueurs كما كنقولوا راه السوق، des joueurs confirmés؟ هادشي باش غيجي نهار غتكون عندك les finances مزيانين، من غتكون structurée مزيان، الوداد une marque forte اللي كتدخل الفلوس وكتربح، راك الساعة كنقدر نمشي. كان كيدير اكرم. Oui، enfin oui، دارت في une époque، كنا كندخلوا les joueurs كنشريوهم. اليوم الوداد راه un bon joueur راه الا toujours عنده واحد ال contrat ديالو. Un bon joueur صعيب تلقاه libre، قليل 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 un bon joueur فاش كتلقاه libre. Donc علاش الوداد اليوم ما وصلوش لل niveau الاهلي؟ اليوم ملي كتبغي un joueur كتمشي تشريه. جاو شراو من عندك مالك ايفونا، جاو شراو نهار مشاو شراو الزمالك، نهار ياخذوا بن شرقي، ياخذوا des joueurs اللي حنا اليوم ما عندناش هاد la capacité. حنا الا دخلنا مع الاهلي في شي هذاك خسرنا، فهمتيني؟ كندخلوا مع les grands clubs، تدخل مع سان داونز اليوم، نعطيك exemple ديال سان داونز. وانا عارف راسي ما عنديش هذوك les fonds اللي عند هاد الناس هادو، علاش ما نختارش الناس داروهم. علاش ما نختارش واحد الحلول بديله ننافسهم بها بما ن structurer راسي ونوصل لهذا le niveau هذا؟ Bien sûr, de toute façon t'as pas le choix، راه ما عندكش le choix، راه هادشي اللي كاين دابا. ولكن jusqu'à quand؟ شحال ديال الوقت غتبقى غادي بهذا ال système هذا ديال الوداد خاصها ت financer راسها براسها؟ شحال ça va durer؟ شحال؟ 20 عام ولكن الوداد دابا انت راسها انس بنجلون اللي ماشي ديالها. لا، الوداد اليوم ب statut ديال الشركة عندها الحق انها تفتح محلات. الوداد عندها الحق اليوم يكون عندها des Voilà les biens، علاش الوداد ما عندهاش les biens ديالها؟ لان الناس ما علاش هاد الناس هادو اللي كيجيو كلهم ما كيستثمروش في الوداد؟ علاش ما كيخليوش شي حاجة كتعود على الوداد؟ Exactement. انا.